السلام عليكم. اليوم شنو غادي نبنيو؟ اليوم غادي نتعلموا كيفاش نبنيو واحد الويب سايت اللي تيكون متعدد الالوان، يعني فيه بزاف تاع الالوان. يعني شنو كنقصد؟ انه تيكون عندك واحد اللون اصلي، وانه تيكون عندك مثلا الوان ثانويه كما كتلاحظوا معايا، الوان ثانويه. انت السيناريو اللي بغيتي هو ان اليوزر منين يضغط، يعني كما كتلاحظوا معايا اللون الاصلي تاعنا هو الاحمر، يعني كلشي هادو حمرين حمرين حمرين. نتايا السيناريو اللي بغيتي ان اليوزر ملي يجي يضغط مثلا على هذا البوطون خضر، ان هذا التايتل الكالر ديالو يتحول لخضر، وان هذا البوطون يتحول لخضر. يعني هذه هي الفكره اللي بغينا نبنيو حنا اليوم. انا جيت درت هنايا، درت هنايا ستايل عادي. جيت هنا كاين واحد اليو اي درت حتى ويب سايت كالرز عادي، وجيت عشت على ستايلات، عشت ستايلات يعني عشت ديسبلاي فليكس وشي واحد بعضياتهم جاستيفاي كونت جي في لوست، وحيت لها لي ستايل عشت لها بادينغ وعشت لها غاب. يعني غاب هي تدير المسافه بين العناصر في ديسبلاي فليكس. جيت لهنا ال اي وانا عاودت مثلا 60%، الهايت 60%، وعشت لها الكارز زعما واش تبان انها قابله للضغط، البوردر ديال جيوس 50% واش تبان على شكل دائره. جيت هنايا الاولى، هنايا تارجيتا بسيليكت اللي سميتها فيرست اوف تايب، يعني الاولى من نوعيه الاي في ويب سايت كالرز. جيت هنا وانا عشتها باك جراوند ريد. جيت هنا شديت الثانيه ولا ان تي اش يعني نفس الطريقه، شديت الجرين، شديت الثالثه اللي شديت البيربل، وشديت الاخرى اللي سميتها لاست اوف تايب وعطيتها كاراي. هنا جيت كريت واحد الكونتنت، واش يكون عندنا واحد الكونتنت اللي غيبان ملي غنبداو نشونجيو سميتو، ملي غنبدلو الكالر ديال الويب سايت يبان عليه. شنو درت انايا؟ درت هنايا بارنت وانا عطيت ثلاث تشايلد، ودرت لهم كونتنت اللي هو اتش 1 يعني تايتل، او بي يعني باراجراف، وعطيتو بوطون. كما كتلاحظوا انني جيت هنايا البارنت عطيتو ويد 80%، عطيتو مارجين زيرو اوتو واش يجي في لوست، يعني كما كتلاحظوا عطيتو بازينغ من الفوق ومن التحت ومن اليمين واليسار 10 بي اكس. هنايا تشايلد 1 بي اكس، يعني ستايت عاجين بازينغ 10 بي اكس، عطيتو بوردر ريديوس 5 بي اكس كما كتلاحظوا هنا. عطيتو اللاين هايت يعني المسافه بين العناصر كاملين هي 1.7، وعطيتو مارجين 10 بي اكس واش يكون المسافه بيناتهم هنا. جيت لهنا، جيت لهنايا وانا عطيت تشايلد اتش 1 كالر ريد يعني هو اللون الاصلي، وعطيت هنايا تشايلد بوطون عطيتو الباك جراوند ريد. يعني هادو، يعني حنا شنو بغينا ان اليوزر كما قلنا ملي يضغط على واحده من هادو يتبدل اللون ديال هادو. يعني شنو الحاجه اللي غادي نخدمو في الدرس؟ غادي نخدمو فيها الجافا سكريبت، وغادي نخدمو فيها السي اس اس، وغادي نخدمو فيها بطبيعه الحال اش ام ال. السي اس اس غادي نخدمو بالفاريبل اللي ما عمرو ما عرف كيفاش يخدم، كيفاش يخدم بالفاريبلز في السي اس اس اليوم غادي يفهم. وبطبيعه الحال الجافا سكريبت هي باش نبداو نبدلو هاد الفاريبل هذا اللي غنعطيو في السي اس اس، وغادي تفهموا كيفاش. غادي نجيو اول حاجه، غادي نوريكم كيفاش غادي تكريو واحد الفاريبل في السي اس اس. شوف اول حاجه باش تكريو فاريبل في السي اس اس كيفاش كتعرفوا؟ كدير جوج شوطات وكدير النيم فار كما كتلاحظوا، النيم فار، وكتعطيه واحد الفاريبل. يعني هكا كنكريو. فين كنكريوه؟ كنكريوه فين؟ في الروت. واللي ما عرفش شنو هي الروت، هي الطاق ديال الاش ام ال. يعني كتجي وسط الروت وكتعرف هنايا فاريبل. يعني كيفاش؟ اجي نجيو دابا مثال تطبيقي. غادي نجيب هنا غادي نقول ليه الروت. الروت كما قلنا شنو هو؟ غادي نوريكم كيفاش. الروت اش غتقول ليه؟ غتقول ليه جوج شوطات الميل كالر، سميه داك اللي ما بغيتي، انا بنسمي مثلا الاساسي غنقول ليه ريد. تمام. هنايا غادي نجيو فوق كونسول دوت، الا ما تيقتيش ان الروت هي الاش ام ال غادي نوريك انا كيفاش غادي تعرف بلي هي الاش ام ال. غادي نجيو هنايا، غادي نجيو هنا، غادي نقول ليه، غادي نقول ليه كونست روت دوكيمنت كويري سيليكتور، وغنتارجيتي الروت. غادي نقول ليه انتر وغنقول ليه جبد لي شنو هو هذا الروت. كما كتلاحظوا انه قال لي هو الاش ام ال. الا ضربنا انتر غيجبد لي، غيجبد لي الدوكيمنت كامله اللي هو الروت راه كيساوي طاق ديال الاش ام ال. كنتمنى انكم فهمتوها. يعني الروت، شوف اخي مره، الروت هو اش ام ال. ولا بغيت تكتبو في السي اس اس شنو كدير؟ كتزيد ليه جوج نقط من هنا صافي. يعني هو الطاق ديال الاش ام ال طاق بكل سهوله. اش نجيو نكملو حنايا الا بغينا نعيطو في السي اس اس على شي فاريبل شنو كنديرو؟ كنديرو فار وهي كلمه محجوزه للسي اس اس. كنمشيو هنايا كنديرو هنايا جوج شرطات والنيم ديال الفاريبل، النيم فار. كنتمنى انكم فهمتوا النيم ديال الفاريبل صافي.
اننا عيطنا على الفاريبل. يعني شنو غادي نجيو نديرو؟ اننا الكالر ديال التايتل والباك جراوند ديال هادي غادي نديروه بنفس القيمه، نديروه بالفاليو ديال الفاريبل. يعني كيفاش غادي نديرو الفاليو ديال الفاريبل؟ يعني شنو غادي نجيو نديرو؟ غادي نجيو نهبطو لتحت لهنا وغادي نجيو لهاد الكالر، غادي نجيو واش قلنا غنديرو فار اللي هي كلمه محجوزه، وغنديرو النيم ديال الفاريبل. اسميت النيم ديال الفاريبل هو المين كالر. هنايا فار مين كالر كما كتلاحظوا. نجيو سيف. ها انتوما ريد. دابا الا بغينا نبدلو الكالر ديال هذا والباك جراوند ديال هذا، ما غنجيوش نبدلو الكالر نمشيو للسي اس نبدلو الكالر ونعطيوه لون، ونمشيو ثاني نعاودو للباك جراوند ونعطيوه لون. لا، غنجيو لهاد الفاريبل هذا اللي كيحمل الفاليو ديالهم بجوج، وغادي نجيو نقولو ليه مثلا جرين. شوف الا درنا جرين ان الكالر ديال التايتل غيتبدل والباك جراوند ديال سميتو غيتبدل. يعني هذا هو اللي غادي نعتمدو عليه حنايا باش نبدلو شنو، باش نبدلو الكالر ديال السيت. يعني ان القيمه ديال هذا هي اللي تبدا تبدل واش تبدل لينا سميتو الكالر ديال السيت. شنو غادي نحتاجو حنايا ثاني؟ غادي نمشيو ل HTML وغادي نديرو واحد الخاصيه اللي سميتها الداتا. واللي ما عرفش هاد الخاصيه اش كدير، هي انها كتخزن لك، كتعطيها سميه. يعني مثلا كتعطيها نيم باينه من داتا، يعني كتخزن نيم وكتخزن فيها واحد الفاليو، كتخزن فيها فاليو اللي بغيتي. حنا شنو بغينا نخزنو فيها؟ بغينا نخزنو فيها الكالرز. يعني الكالرز هي اللي بغينا نخزنو حنا في هاد الداتا. غادي تشوفوا كيفاش. يعني غادي نشوف اش غادي نديرو. غادي نمشيو ل HTML، غادي نسيليكتيو هاد ال اي كاملين اللي هما عباره عن اللي قلنا حنايا غيكونوا بوطونز. غادي نسيليكتيوهم، غادي نديرو داتا، غادي نسميوها اش قلنا تنعطيوها نيم اللي سمينا داتا كالر، سميها اللي يعجبك، وغادي نعطيوها فاليو. هاد الفاليو شنو غيكون فيه؟ غيكون فيه اللون ديال كل ال اي. يعني سميتها اجي عندها اللون الاحمر، غتكون فيها الاحمر، الاخر جرين. وتاكد انك تكتبهم مزيان، انك ما يكونش غلط في سميتو في النيم ديال الكالر. هنايا بيربل وهنايا غيكون فيه كورال مزيان. هنايا كورال. يعني حنا درنا واحد الداتا خزنا فيها الكالرز. ها انتم شوفوها داتا النيم وعطيها الفاليو صافي. هنايا غادي نمشيو دابا لجافا سكريبت. جافا سكريبت شنو غادي نديرو؟ اننا اشنو هي الخدمه اللي عندنا؟ هي اننا نتارجيتيو هاد الايات كاملين. يعني نتارجيتيو كيفاش غادي نديرو؟ كيفاش كنا كنديرو الا بغينا نتارجيتيو واحد العنصر كنديرو كويري سيليكتور، ولكن الا بغينا نتارجيتيو بزاف تاع العناصر كنديرو كويري سيليكتور اول. يعني هادي هي باش نتارجيتيو، وهادي اش كترجع لينا؟ كترجع لينا اراي. ودوك غادي تلاحظوا يعني شنو غادي ندير هنايا. غادي نجي غادي نقول ليه كونست بوتونز مزيان. بوتونز غنقول ليه دوكيمنت دوت كويري سيليكتور اول، وغادي نجي نهز هذا اللي هو البارنت ديالهم، ونقول ليه جبد ديال ال ايات كاملين في الوسط منك مزيان. اجي نجيو كونسول دوت لوغ لهاد البوطونز ونشوف اش غيعطينا. بوطونز ونشوف اش غادي يعطينا. هانتوما كما تلاحظوا غيعطينا اراي. هانتوما تيرجع لينا اراي. حنا شنو غادي نديرو لهاد الاراي؟ غادي نجيو على لوب، يعني غادي ندورو عليها. علاش غادي ندورو عليها؟ واش نشدو كل ال اي بوحدها. وشنو غادي نديرو حنا لهاد ال اي هادي؟ غنقولو ليه كليك. يعني بغينا نديرو عليها واحد الايفنت اللي سميتو كليك. يعني غادي نديرو لوب باش نشدو كل ال اي، وكل ال اي غادي نديرو عليها كليك بوحدها. يعني شنو غادي نجيو غادي نجيو هنايا غادي نقول لها بوطونز دوت فور اتش. يعني واش نديرو له؟ غادي نشدو كل بوطون ال اي بوحدها. شنو غادي نقول له؟ غادي نقول ليه بوطون ال اي دوت اد ايفنت ليستينر. اش قلنا؟ نديرو على ايفنت سميتو كليك، وغنقول ليه نفذ ليها الفونكشن. حنايا شنو بغينا اش بغينا نديرو؟ بغينا نشدو شنو بغينا نشدو انه يطبع لينا الداتا كالر، يشد لينا الفاليو ديال الداتا كالر ديال كل واحد. يعني مثلا من ضغط على هذا يجي ليا يطبع ليا كورال، ومن ضغط على هذا يجي ليا بيربل، والاخر جرين والاخر ريد. يعني هادشي اللي بغينا كل واحد نضغطو عليه يطبع لينا، حيتاش استنادا على هاد اللون هادو هما اللي غادي نعوضو بهم. اش غادي نديرو حنايا؟ غادي نعوضو بهم القيمه ديال هذا، غادي نعوضو بهم القيمه ديال هاد الفاريبل هذا
باش انه استنادا عليه انه يتبدل الكالر ديال الويب سايت. مزيان. يعني شنو غادي نديرو؟ غادي نجيو هنايا، غادي نقولو ليه كونست نسميو كالر. شوف الخاصيه باش نجبدو الفاليو ديال شي داتا في وسط ال HTML، في وسط ال HTML من خلال الجافا سكريبت، شنو هي سميتها بروبرتي سميتها داتا سيت. يعني شنو غادي نقول ليها هنايا؟ ركز معايا. غادي نقول ليه بوطون، يعني بوطون ال اي، يعني كل واحد غتجيب ليا داتا سيت. وغادي نلاحظوا دابا داتا سيت اش كترجع لينا. واش نقول لكم كترجع؟ شوف بلا ما نخرج لكم غادي نشوف واش كترجع. غادي نقول لك كالر، غنقول يطبع لينا الداتا سيت ونشوف واش كترجع. شوف غادي نضغط على هذا كونسول دوت لوك، عندي خلاص كونسول دوت لوك. انت نشوف واش غيلاحظ، شوف واش غادير. شوف غنضغط على هذا، ها شوت ليا رد ليا اوبجيكت. كيفاش حنايا كنوصلوا؟ يعني شنو لاحظنا هو ان الداتا سيت كترد لك اوبجيكت، وهذا الاوبجيكت فوسط منه كالر، وهذا الكالر فوسط منه الفاليو اللي حطينا حنايا في ال HTML اللي حطينا في الداتا كالر. اوبجيكت باش توصل لشي خاصيه فوسط منه كدير الدوت وكدير كالر، ساهله. يعني باش نوصل حنا لهذا الكالر هذا غادي نجيو داتا سيت. شوف باش نضغطوا على شي واحد اخر باش تفهموا الشيء هو تيبدل لينا القيمه ديال الكالر في كل مره. ها يعني البروبرتي اللي سميتها كالر كيبدل القيمه ديالها. يعني باش نوصلوا ليها حنا شنو غادي نديرو؟ غادي نقولوا داتا سيت دوت كالر، غادي نديرو ريفريش كما كتلاحظوا. شوفوا دابا غيعطينا الفاليو ديال الداتا كالر. شوفوا لاحظوا معايا، شوفوا هنا عندنا داتا كالر سميتها ريد. شوفوا ملي غنضغطوا على هادي اجي نصغرو، شوفوا هنايا ريد، ها شوفوا ريد كما كتلاحظوا. هنايا بيربل، شوف هنايا بيربل، ها شوف نفس القيمه اللي كتبتي انت هنايا، ها نفس كورال. يعني دابا شنو غادي نديرو؟ اش قلنا ان هاد القيمه هادي هي اللي غادي نحطو حنايا في وسط هنايا، اللي غادي نحطو في وسط الفاليو ديال هاد الفاريبل. كيفاش غادي نوصلو حنا لهاد الفاريبل؟ هذا هو السؤال. اش قلنا؟ اننا خصنا نتارجيتيو. كيفاش نتارجيتيو شي عنصر وسط سميتو شي عنصر وسط سي اس اس بس بالجافا سكريبت؟ هي كنا كنديرو كوير سيليكتور كتكتب الكلاس وكتكتب سميتو. هنايا ماشي كلاس، هنايا عندنا عباره عن روت، يعني غادي نكتبو سميتو. دابا مثلا الا بغينا نوصلو اتش 1 بس سميتو بالكوير سيليكتور غادي نكتبو طاك ديالك يعني اتش 1 وهذا سميتو دوت روت، يعني غادي نكتبو جوج نقط روت ديريكت. يعني نقول لك ماشي دوت روت ربي جوج نقط نوت، يعني تو بوين. يعني غادي نقول ليه هذا هو الروت مزيان. غادي نقول ليه سيدي دوكيمنت دوت كويري سيليكتور غنكتبو سميتو كيما هي. ها انتم هنايا وصلت ليه. اجي نقول ليه مثلا يجينا كونسول طلق لهذا الروت، شوف واش غيعطينا. اجي ندير ريفريش، شوفوا ملي غنضغطو غيعطينا الكالر وغيعطينا مع الروت. ها هو وصلنا ل HTML. غنقول لها سيدي هذا دخل لي الستايل ديالو نتفرجوا. يعني اش كنا كنديرو بلا نبدلو خاصيه في السي اس اس من خلال جافا سكريبت هو اننا كنا تنكتبو الاليمنت دوت ستايل وكنكتبو هنايا دوت ستايل وكنكتبو البروبرتي يعني الخاصيه مثلا كالار ولا سميتو وكنعطيو واحد الفاليو. ياك هادشي اللي كنا كنديرو مزيان. هادشي اللي بغينا حنايا، بغينا ندخل داك الروت ونتفرجوا حنايا. اجي نتفرجوا ايوا عطانا كلشي الخصائص ديال السي اس اس. فلوت فليكس شرينك مثلا فونت ويت طون كلشي هادو عطاهم لينا. تمام. حنايا شنو تيهمنا حنايا تتهمنا هاد الخاصيه اللي سميتها احد الفاريبل يا ربي ماشي خاصيه، لا هاد الفاريبل اللي سميتو المين كالر. هاد المين كالر كل مره حنايا في كل ضغطه يعني استنادا على هاد الفاليو اللي غيرجع لينا هاد الكالر بينا نحطو فيه في وسط منه هاد الكالر. يعني مثلا رجعنا بيربل بينا نبدلو حنايا الفاليو ديال هاد الفاريبل هذا بيربل. يعني شنو غادي نديرو هنايا؟ ركزوا معايا. هنا غادي نجيو الروت نحيدو هاد ستايل من هنا، واش اجي نبقى نتارجيتو بها نديرو هنايا دوت ستايل
دوت شوفوا عندنا خاصيه سميتها سيت بروبرتي. سيت بروبرتي يعني غادي نزيد لك سيت بروبرتي. يعني شنو غادي نقول انا هنا؟ تنقول ليه سيت بروبرتي يعني اشنو تيطلب لك هو؟ تيطلب لك سيت بروبرتي مثلا. سيت بروبرتي شنو كيطلب لك؟ كيطلب لك السميه ديال الخاصيه، السميه ديال الخاصيه هنا، وكيطلب لك هنايا الفاليو ديالها. يعني كيطلب لك ني وكيطلب لك الفاليو. شنو هو الحاجه اللي بغينا حنا ناثروا فيها؟ يعني شنو هي الخاصيه؟ هي الفاريبل اللي سميتو غنجيبو سميتو كيما هي. يعني عندك يكون عندك فيها مي كالا مزيان. شنو حنايا بغينا نديرو ليه في الفاليو؟ يعني استنادا على كل بوطون ضغطنا جيب لي الكالر ديالو. يعني حنايا جبنا من الداتا سيت، يعني نقول لك هنايا كالر. غادي نحيدو هاد الكونسول لوغ ونجيو نتفرجو باش نشوف واش عندنا الشغل هو هذاك ولا لا. شوفوا دابا ملي غنضغط كالر كرين اجي نوريك اش غيطرا قبل ما نشوفو. هو انه غيمشي لهاد الروت وغيدخل للستايل وغيدخل للسيت بروبرتي وغيشوف هاد المين كالر هادي. يعني غيجي لهنا غيتفرج في الفاليو ديالها يقول لها انت سميتك كرين. لا انايا بغيت نبدل لك غنحيدك بحال هكا وغنجي لك كرين، حيتاش انا داكشي رجع ليا من الداتا كالر بيقول لي راه هو كرين ماشي ريد. يعني هادشي اللي بيجي هو مورا الكواليس. اش نديرو حنايا دابا؟ حنايا جينا بسم الله. ها انتما كما كتلاحظوا الكارا ديال السيت تبدلها كارا هنايا. ها شوف دابا الا بغيتي تزيد شي لون اخر غتمشي للشي ام ال غتجي السيف غتزيد هنا مثلا بلاك، غتزيد بلاك تمام. غتزيد بلاك هكا غتجي السيف غتمشي لهنايا غتزيد هنايا مثلا 4 بلاك غتجي السيف هنايا. شوف ملي غنضغط على بلاك غيمشي للفاريبل اللي سميتو من كالر غيبدل الفاليو ديالو باش غيبدل القيمه ديالو بلاش بلاك. لا ما بدلناش الداتا كالر يا ربي. هانتوما شوف وبهكا كنكونوا سالينا السيناريو اللي بغينا نبنيو. وكنتمنى انكم فهمتوا وكنتمنى انكم تخدموها في بزاف ديال السيت. وافضل حاجه غدير فيها هاد الباليت هادي هي كدار في السايد بار. يعني مثلا اليوزر ملي كيجي للسايد بار كتخرج هاد الباليت هادي اللي فيها الا بتبدل الكالر يعني واش اللي طار في البلاصه فين تكون. وشكرا.